واش لي ساميغوس تكونوا كاملين بخير. مرحبا بكم اليوم معنا في فلوق جديد. شحال هادي صافي رونطون، شحال هادي ما فلوغينا. المهم انتم كيما كتشوفوا حنا قدام ستركتيب واحد ستركتيب دوك الدلخله سا ماغازان دو ديكو. ماغازان دو ديكو انستغرام راه شافوه حيتاش سميتو حيدنا لا ديك لا طابله مونجي اللي كانت عندنا وبغينا طابله مونجي جديده. دوكو كنقلبوا هاد الحاجه اللي غادي توالمنا حتى في لو بري حتى في البيدجي اللعيبات. ونشوفوا حتى دي كوسان بوغ لو كانار. المهم داكشي المدام غادي تكلف. راه كنعرف غير الطبله حيت الطبله عرفتها خاصه فهمتي. حنا الرجال كنعرفوا داكشي اللي خاص هما تقيوتات من هنا تقيوتات من هنا ديكو من هنا كاين ما يتشاف ياك. المهم يلا انتم معنا ليتس دو ذيس. خدات الشاريو نوريكم هذاك الشيء اللي بغيت هذا نهزو خلاص. والله حتى غنهزو. كاين هذا شويه مجرود شحال 29 $30 صافا زوين. هو زوين ولكن هذا مجرود نقول يجيبوا لي نلقاو تما. انا صراحه عجبني هاد البوله تجي زوينه مع الصالون تاعي. بعدا هانتي دير لي الفلوق روعه. سي تو باس باغ لا انا غنصنط لك داكشي اللي قلت روعه. elle m'a proposé هي اللي elle m'a proposé نصبغ لا طابل باس بالكحل باش يكونوا لي طون هكا نوار واش غير اجي صبغ غير اجي صبغ. ولا عليا ما تخافش هذا داكشي مانويل. واش غنشريو لا بومب؟ لا غنشري عندنا بالباسو باش ما نخسرش. وغتكون هكا كحلامات شوخ وشي لو بوا والنوار والدوري كيجي زوين. نديرو شي فلوغ بينتين دي اي واي. والله لا هي اللي قالتها لي قلت لها غتمشي تشري جديد خدي غير داكشي تاعك تو لو كوستوميزي. شتي هاد لي طون هادو كيجيو زوينين. زوين هاد لو تريك. يلا نمشيو لبلاصه تاع نبداو بلا بتي ديكور بالطبالي. تا هادوك الطبالات زوينين في لي طون اللي بغيتي. هادوك واعرين ناري كلشي في لي طون اللي بغيتي. اصلا تلقاي بزاف زوينه. وي هادي الي اون $250. انا هذه هي اللي باغا. انا هذه هي اللي انتوما يا زاميغوس الطبيله هادي انتوما شوفوها. لا عجبتني انا بالله. انتوما فهمتي داكشي حطو زوينه. انا اللي ما كنتش حامل في ديك الطبله الاخرى اللي كانت عندنا صغيره. كانوا كيجيو عندنا الناس ما كتساعش فهمتوا. خصنا شي طبيله. هادي بعدا بانت لك شويه كبيره انتيا. بلاتي نريح نجلس. راك فازي تو تيست بيان سور ما نصيدوش بحال المره الاولى. ديجا بعدا دوك الكراسي ما كنتش حاملهم دابا غادي. لا دابا ناخذ كريسات زوينين. الله ديجا الكريسي الله على كريسي شحال مرتاح. كاين احسن من هادو راه $100 الواحد. القياس ما كرهتش كنمشي شويه كبر. لا مي دي elle va trop encombrer. واش شويه كبر ما انكومبغي راه تيساعد. ايوا il faut garder l'espace. فاش غيجيو عندنا لي زانفيتي عندنا فين نزيدو هنا وهنا. ولكن شحال لي اسيستون لا كاين هادو هما لي بري. شو لا سالا مونجي لا طابلا مونجي كلها تتقام موان $2000. وفيك هادي ديجا غناخدوها با شير. $20 ديجا والله. وهادو انا عندي وحدين غير ب 80. شنو دي غابي هادو ما فيهمش دي غابي. لا لا طابل الي اون غابي. لا الكراسه جو فاليد. كاين بحالهم موان شي غير ب 80. صراحه جو فاليد بزاف. ولكن عاوتاني انا شوفوا شنو خديت هادو لي شاندوليي و250 600. واش الطبله نهزوها نديوها؟ هي 650. صبرها بشويه هذيك تكالما. عندي ما غندير واحد الاكسبيريونس. دابا انايا كيفاش غنكون في لافونت. انا الصراحه جو بريفير الاخرى. هادي راه زايده عليها ويلي شحال دايره؟ دايره $600. هذا راه سي دو بوا سي دو فريمون بحال الاخرى. تجي لي طون موديرن ديجا ديال 2000. اش باغي تقلب الحرفات ولي فوندور؟ هادو هما لي طون اللي لا توندونس. هي لا توندونس ديال دابا. دونك فوالا نتوما كتشوفوا تري جولي تري. انا نشوفك فوندور مي ديال الطوموبيلات جوغ شي كونسيسيون. سي مون ريف enfin سي مون بتي ريف دافوار جوغ تكون عندك تا كونسيسيون. واش عارفين لي زاميغوس ولا عارفين؟ لا ما عارفينش. حماق على الطوموبيلات. مي دي سي سا باسيون. الحياه مازال ما عطاتناش الفلوس. ما عطاتناش الفلوس. مازال عطاتنا ديك الفرصه باش نكزيرسيو داكشي اللي كنبغيو. ماشي مشكل دابا يجي شويه ويلي يلا بادين. بون غادي ندورو شويه ومن غنمشي نهز ديكو من هنا. حتى انا جو لا فاليد. اجي نمشيو نزيدو نشوفو. فين فوغ لو كانابي اللي قلت لك انت واخده ليا
ابخي نبدلو لو كانابي شويه بشويه شويه بشويه. انت باغي كوم سا وجوج ان تروك كوم سا سي لو ميم ونديرو جوج جوغ هكا طق طق. وهذا صراحه غيجي كبير $500 سي با فريمون شير صغر شوف. ابخي هذا عجبني غير ما عجبونيش هذا. انا جيم با لا كولور سي موش وماشي لا كولور وماشي واحد طلع. انا بريفير هذا. لا انا جو بريفير هذا دو لوين. انا هذا اللي عجبني. دابا اسمعيني يا لو كوتي اللي كتبغي لي لو كوتي براتيك. حنا هذاك البيت صغير. انت كتهضر على البيت. تحب لك الصالون ولا؟ الصالون. لا شنو صالون انت ساعتك كنهضر انا غير على البيت. هذاك دابا لو كوتي براتيك هذاك يقدر يرجع صالون كليك كلاك اللي هذاك بيت نور فاش غادي تجي تبات معانا تقدر تنعس فيه فهمت. تنعس في هذا اللي كونفورطابل. وي ويل سي نمشيو بلي بريوريتي. ناخذوا هذاك نعديو به وفاش نهضر يلا نكملوا الدوره. شو هذه ساي زوينه للصالون نو. يا تخو تخيك شي قلتها لك. هذا واعر قلت لك هذا المغازان راه سي مي زابوني فريمون سي غراس ا دي زابوني اللي جيت لهاد المغازان لاخاطش سي مينيون. لو مغازان ستركتور كنت كنعرفو مشيت لي دايوغ ديتكم معايا في الفلوغ اللي فات انا وخفاش مشينا ليه انا ونور ولكن ما كنتش كنعرف بلي كاين لونتروبو ديالو جوغ ونقدر ناخذ لي تروك ونمشي. ما عندناش فين نحطوه 300 ما عندناش بيبي فين. هما لي كوسان اللي غناخذو حتى كومون تو تروف بوغ. دابا انا عندي مشكل مع الكنابي ما عنديش مشكل مع الكوسان. ماشي كنابي غزال انا كنحماق على نوض كنابي وما تيعجبوش. مابقاش عاجبك دابا نبدلوه بشويه وانت راه باغي تبدل كلشي لهاد الحساب شحال غتخام علينا هادشي. لا ما قادينش لا فريمون غنبدلو شويه. حنا دابا غير تنشوفو تنتشهاو فهمتي خليونا نتشهاو. انا داكشي اللي غنشريو طبيله غنشريو الطبله وداكشي دو لا بتيت ديكو. بون اون فا ايسيي دو ترانسفورمي ان بو لا ميزون ان بتي بودجي يعني ماشي. شو هادي عجبتني بزاف شوفو سي تري جولي تري كونتمبوران. تعرف لي طون اللي بغيتي. واي ياك تو فاليد بدا لي طون اللي اختاريت. لا ناضيين واي عرفتي كيفاش كيجيو فريمون. راه علي عاونتني راه سي باس باغ لا لو نوار اي لو دوري عرفتي كيفاش كيجي ولا ولو بوا وي غيجي داكشي تري جولي. ما عجبكش؟ لا ما هذا دابا هادو هما لي زاسيز اللي بغا ميدي انا بلاتي نوريهم دابا. انا الصراحه هادو اللي كانوا عاجبيني اللي فيهم الدوغي وفيهم بحال ما طلاسي من اللور ولكن ils sont pas aussi confortables que هادو. كان مهدي فريمون il insiste باش يكونوا لي زاسيز تري كونفورطابل باسكو تقارنا مع دوك اللي كانوا هنا افون. Donc هادو vraiment ils sont super confortables وقال لي كي تا اجوتي 20 ولا $30 vaut mieux ناخذ شي حاجه اللي دو très très bonne qualité. Donc هادو هما لي زاسيز سوف كو هادو كاينين في بليزيور كولور كاين الجون كاين الغري ودابا حنا حايرين الصراحه في لا كولور اللي غادي ناخذو. انا صراحه كنشوفي في لو فيغ سي با غندخل دو فيغ كوم سا ولا هكا. انا نوريكم بحال هادوك اللي كتشوفوا هنا. وي بيبي لو بلو تا هو ناخذو لو بلو راه هما لو بلو تا هو زوين خصهم يكونوا اون ستوك. جو بونس با كاينين اون ستوك. زاميغوس مبقيتش مايبي عيقتي كاع وكم شويه طالع الدم يا غير اون ستوك. لا دوك الكراسه اللي عجبونا لا داك الطبله اللي عجباتنا حتى حاجه ما كاينه اون ستوك. فاش كدوي معاه تيقول لك فاوت يعني سير حتى سبتمبر. واو شوف What do you think? راه اي ثينك واعر راه ماشي اي لايك ات سي بو. كي داير هذا الطابلو هذا كيفاش داير مانيفيك. كون دوني $100. عشان هنا بدا شنو حاجه عزيزه علينا داكشي ديال توسكي في الاركيتكتور سواء في البني ديال الديور فهمتي الاكستيريور وحتى الانتيريور داكشي لا ديكور والله عزيز علينا كنتفاهموا فيه بزاف يعني عزيز عليا وعزيز عليها. داكشي علاش كتشوفونا هكا مع عزيز عليا نجي ونتسركل معاها ونشوف هادشي حتى انا كيعجبني الصراحه. توسكي ديكو انتيريور اكستيريور حتى في الاركيتكتور ديال لي فيلا وداكشي صراحه داك الدومين زوين غير ما مشينا في الكوميرس. مي بون تا الكوميرس مزيان ياك الكوميرس زوين خاطر tu peux faire ce que tu veux. بوليفالون واي
Enfin, tu peux faire ce que tu veux, mais ما تدخلش les aspects techniques, فهمتي. Bah tu vas engager quelqu'un qui Ouais, c'est ça. C'est ça. المهم نجيكم ما لقيناش داكشي اون ستوك. دوكو حنا كندورو من بعد نشوفوا واش كاين. اوكي. ها نتوما معنا. زاميغوس شوفوا لي هذا تا هو كيفاش داير. فريمون واعر. كنوريهم هذا. هذا اللي بو قلت لي ناخذ هذا والزابغ. واحد فيهم يتدار في عرفتي كيفاش غيجي ولا؟ او ماي جاد. يجي زوينين. او يجي تري بو. واحد كما قلتي في الكولوار واحد في الصالون. واو. لي ميم طون هكا دوغي. لا لي ميم طون. اصلا هاد لو طون هكا دوغي مع الكحل. وغيجي مع الكنابي اللي انت معاه. الخيال الصراحه جادور هاد لي دو. هاد لي دو كولور كيماتشيو بالجد. المهم فهمتي حتى كنحاولوا نعطيوكم نيت كلكو زيدي. دي دو ديكو نتوما باش تديكوفيو بحال هكا ديالكم ولا شي حاجه. بوكو ديما كنشوف. حتى انا جايب لي ديرنيير طوندونس. كاين واحد البرامج اون فرونسي عرفتيهم داك ديال خرجت في سيري نتفليكس على لا ديكو. نايس. سي سا قنعة لاطاب هادي والله حتى ما بيهاش والله حتى زوينه. والله ما نصبغوهاش هكا والله حتى زوينه. و اون بليس فريمون رخيصه. صافا لاباس عليك. تلاقينا بدي زابوني راهما كيبانو شويه متما مبغيناش نبينوهم حشومه. صافي ترو بليزير عرفتي خير مجمعين خير مجمعين. جيت معتي وريتو الطبله ديال اخر فلوغ اللي مشات ليا عجباتو فاش شافها اون فغي الصراحه في البلاصه. شتي تا هاك الموبل حيت فريمون في لا فيديو ما تيبانش كما الحقيقه. امتى قال لك يجيبوه؟ سبتمبر كانت في اوت ولا دابا حتى سبتمبر. لا سي جير اتو دابا ما لقينا حتى شي حاجه اون ستوك. اي حاجه وقفنا على عجباتنا ما كنلقاوش. ما عرفناش ندير. ما كرهتش انا يعطوني هادي اللي دابا محطوطه هنا. انت ما بغاش داك الوقت تعرفك عطيوني هادي ما بغاش. شي الفقصه ياك. ما شي بغيو سينو ما تبقاش تبع. واصلا مديتا انا ما كنفهمش هاد بنادم هذا عنده غيجيهم الطبله حتى سبتمبر ومازال دايرينها للبيع زعما مازال حاطينها كتبان للناس. دابا ماشي كاع الناس بحالنا فهمتي. الناس راه عندهم باش يخرجوا. بحال دابا حنا رانا بلو ما بقاتش عندنا طبله. ما با صراحه انا نتسنى على هادي ماشي مشكل ولكن الا كانت عندي طبله باش نخرج. مي دابا حنا ما عندناش طبله. عندنا باقي كاع فين نجلسوا ناكلوا. ما يمكنش فهمتي. خصنا ضروري طبله. داكشي علاش دابا حنا مزروبين فهمتي. ما نتسناو. اجي نشوف هذيك اللي هادشي ديال الديكو هذا هو تزرب. بيان سور حنا ما غنزربوش ولكن هي هادي اللي جايه نوريك. تادي راه 500 داير. لا هادي جيم بيان. انا جيم بيان نوريكم. نحيد هذا وندير لكم. هاي لا طابل اللي بيان الصراحه تاهي بهادشي نوار. مي عاوتاني ما عرفتش انا ما كرهتش بلوس دو سوبريتي جور. لا دوك خايبين بعدا جيم با هاد الكراسه هكا طوالين. What do you think؟ كثير بعدا فيها. هادي 202 متر. قلت الاخرى داكشي قلت لك الاخرى الا كاينه 2 متر ناخذوها 2 متر ما سامديرونش با. يلا نمشيو نشوفو 2 متر. يا بلاتي نمشي نجيب بيبي لو شاريو ماشي في هاد اللون. ناخذو ان بوف سي تو فو. ماشي في هاد اللون. في غري. دابا حنا جالسين كنشوفو في هادي باسكو فريمون فقدنا الامل. سي لا سول لي فريمون زوينه عجبتنا وجور شوفوا مادي كتقتل بالضحك بيبي. عرفتي كتقتل بالضحك كتسكر. هادي بحال غناخدو شي ديسيزيون ايطاتيك. المهم هادي دابا يقول اش بالك. ان فيت فريمون الفرق اللي كاين ما بينها وبين الاخرى سكو الاخرى ان كيرفي وهادي لا. وهادي ليجيرمون بلو غروند باسكو هادي سي اون بون c'est 180 الاخرى 160. Qu'est-ce que je peux te dire? يلا ميدي ديسيتو حبيبي نشوفو لي زاسيز نشوف حالتنا. صافي الا عجباتك ناخذها انا ما عنديش مشكل. لا خاصك يكون عندك المشكل. عندي مشكل. لا فريمون حيت كنحسبك ما مقتنعش. ناخذ شي حاجه اللي ما كناش مقتنعين. مالي بتيت خوك دو ديكولي اختينا
بون دابا نوريوكم بليز ان ديتاي. خدينا لا طابل. خدينا ديك لا طابل. فينالمون خدينا الطبله. دابا نوريكم اصلا غنهزوها دابا وغادي نديوها لابارتمون جديد باش نمونطيوها. مي سينو هما لي بتي كريكات سي بور لي بلانت. خدينا دي شونديليي اللي كان جالس كيفكر فيها هو اللي خدات. وياخذ ديالك واتوم بلاتي. خاصكم تشوفوا الحاله اللي فينا هنايا. شوف دابا انا راه لصقنا كبيره لصقنا الطبله فيها 2 متر. انا سوزستيميتها فهمتي. طومبيله صغيره وطبله كبيره. انا كاع ما سحبنا كاع بلي غادي نسحبني فهمتي. غتجي كارطونه صغيره فهمتي دغيا انا اللي غادي تسوق حيت اللي قصيره صغيره لاصقه في ما قدرتش انا نسوق كاع باقي لاصقه في لاصقه فريمون لاصقين. هانتوما شوف وانا شوف ولكن هانيه بيس اند الله. يلا مزكنا انا ما عمري سوقت بيك في الهاي واي حقا. اول مره انا بعدا ما كنبغيش الصراحه شي واحد يسوق بيا حيت كنثق في راسي في السوقان. مي بون دابا تولي تثق فيا. يلا سيري ليتس جو. غنمشيو دابا نيشان نديو هادشي هذا للدار حيت ما نقدرش نبقاو بحال هكا ونتلاقاو في الدار. اميغوس شوفوا الجو كيفاش ولا. شداتنا واحد عاصفة الطريق. العائلة اللي سايقة الله يحضر السلام. الناس غادي بشوية البوليس وكانوا مكسرين وإذا وصلنا على خير. مازال 30 كيلومتر باش نوصلوا لدارنا الجديدة. هادشي هذا علامة. هادشي راه عادي 30 كيلومتر وداكشي معمول غير داك الدخلة. ما هي لا سيري بشوية. علاش كتكسيري؟ علاش لا كتكسيري؟ انا 80 راه بزاف هنايا في هاد الطريق. البوليس وغادي بشوية. انا المهم كنوصلو نتوما معانا. عرفتي كلك بزقت انت كلك بزقتي. ويلي يلا العار. انا غندخل ماشي شغلي. بلاتي عاود سير. انا جا شي واحد كيلبس نضاضر. لا مسكين. عرفتي الكست البرد وداخلين كلنا فاسقين. شحال هادي بعدا ما جيناش تقدينا بجوج. صافي لونطون سوا كيتقدا هو سوا كنتقدا انا باسكو ما كنتلاقاوش مع الخدمه. انا كيعجبني الجو نتقدا باش كنخرج. الصراحه كنخلقوا السعاده مع الماكله. الوغ زيد ناخذ دي برودوي ميناجي باش نمشي ندير الميناج على وادي وسعدي. هادو لي برودوي ميناجي. مهدي معطفين مشى قالك باش يجيب شي حاجه خاصاتو. صافي بعدا ندوزو لاكيت نمشيو ديريكت للدار الجديده. عرفتو جالسه كنفكر بلي خصنا نطلعو ديك الطبله في الشتا. صافي لقيتي شنو داكشي خديتي؟ شوفوا مساكن في عندهم فويت قوه الشتا اللي برا. ناري مساكن ناري. فيت عليهم السقف. او ماي جاد ناري مساكن. الشتا خايبه. بيبي جرجر عفاك هذا. صافي يلا حنا ندوزو اون كاس باش نمشيو للدار. ها حنا جينا للدار. الوغ دابا غادي ندير لكم اللقطه اللي صورت فيها ان فيت لو روم تور ديال الدار وهي خاويه. دونك جو لايس افيك لو روم تور. غادي في نوفيل ابارت غادي ندير لكم ان بيتي روم تور رابيد باش تشوفوا الدار افون نيت باش يقبلوا لي طرافو اي افون لا ديكو. دونك حنا غادي ندخلو كوم سا ايما ميرسي بور هو اللي كيصور لي دابا. وهنا اون لي سباس صالون. دونك كي كندخلو ان فيت كندخلو على لو صالون اوفير افيك لا كوزين هنايا اوفير. تروح بالكم نور كاسه كدير تيك توك كيما العاده. لو صالون اوفير. هنا جو بونس غادي من هنايا كيف غازال لي كانابي جو بونس ايسي. هنايا ان طابلو افيك اون تابل دابوان. هنايا لو بالكون. Donc voilà, après on est juste à côté que le coin cuisine. Donc la cuisine ouverte. Là je pense que l'espace là, on va dire la salle à manger. On a déjà les électros, donc on a la jarre, on a le botard. La vaisselle. ولا micro-ondes. Donc d'abord on a le coin de la buanderie, on va dire, c'est la buanderie. On a la salle
Donc la salle de bain. Hachakom, mais je voulais vous montrer quand même. Donc هاي دي لا baignoire بحال هكا, la porte, يمات كيبان. هنا des petits achats que j'ai fait pour الدار. المهم بديت بشوي كنجيب داكشي. هاي La pièce bureau, ma pièce préférée c'est la de dar et je tenais absolument à avoir une deuxième pièce, je tenais absolument à avoir une deuxième pièce, on a fait l'appart pour le travail, ça comme à donc il y a la pièce bureau et juste quand on a un petit canapé, on a le bureau d'Yali, on a le bureau d'Yali ou avec un peu de déco, on a un grand néon lumineux, les balles qui se fait c'est une de ça fait, mais on a une très jolie vue, il n'y a pas de vis-à-vis direct, et tout, c'est super apaisant. Ou j'adore. On a la chance d'avoir beaucoup de rangements faits à part. Donc il y a une. Ah voilà. Il va me chier la chambre master bedroom. Alors, la chambre, la master. Alors que je me fais un grand dressing, il est juste énorme. Vraiment un dressing super clear. Un mini balcon ici, donc on a le lit, une télé, les deux tables d'appoint. On va essayer la coiffeuse d'Yali, ça va être un challenge, je ne sais pas je vais faire la barre, mais on va essayer de faire ça. Donc voilà, grosso modo, on a une sortie. Une sortie de secours, on a obtenu un placard Zaid. On a passé dans l'espace des chats. Vu que on a un deuxième chat, donc on a des litières, ça fait gros qui fait juste comme une dar et je suis très excitée de commencer à ranger ou de commencer à décorer, ça va être super. برك عليك. Voilà, كما شفتوا دارها خاوية. Je vous ai montré les pièces, le salon, la cuisine. Les chambres, etc. D'abord, مازال خصهم يجيو يحيدوا هاد الباب هذا غيهبطوه. Je pense qu'ils vont faire ça demain. باقي خاصهم يلصقوا les plaintes ديال le balcon. Et أنا شريت واحد الميزان واعر نوريه لكم. Bébé, tu montres? فوالا حتى انا بعدا حنا كاع لي زاشون مازال ما طلعناش الطبله عكزنا عليها شويه قلنا نرتاحوا. دونك هذا ان فيت سي واحد الميزان اللي فيه 4 كابتور اللي كيكابتي لكم كيعطيكم ماس غراس ماس مسكولير طو ديدغاتاسيون في لو كور ديالكم. ان فيت كيدير لكم ان بيلون و à travers une application اللي كتكون شي فيلم امازون سي الميزه سميتو فيت بيت كانت هوتي فيه دوبي لونطون لقيتهم اون سول دوكو زعمتو خديتو دوكو كديروا لابليكاسيون في التليفون كتكونيكتيوها مع الميزان وكتبقى تعطيكم لو بيلون ديال votre corps شحال ماس غريسوز شحال ماس مسكولير l'hydratation la flotte اللي عندكم في لو كور واش كديروا de la rétention d'eau ou pas وكتبقاو en fait هي elle suit votre كتبقاو en fait كديروا توزنوا مره في السيمانه ولا مره في 2 سيمانات ولا مره في الشهر وكيبقى مسجل عندكم لو خاصك دير بيي نو il faut enlever خاصك وكيبقى مسجل عندكم لو وبلاتي نكونيكتيوها صاحبي وكيبقى مسجل عندكم en fait votre évolution. نوريوكم شنو شرينا هاد اللي بدا شرينا هادو en fait c'est des pots حطهم نوريو. فوالا حنا كي اللي كيدير صراحه باش شفتهم شي ناس دايرين فيهم هما داك الشمع الكبير. المهم انا j'ai décidé on a décidé plutôt d'y mettre des plantes. C'est canon. C'est trop beau. صافي خدينا هاد الشوج شتي كيعطاو سي كانو سي trop جول. خدينا شنو خدينا عاوتاني بون جافيل هذا بور لو ميناج. خدينا هاد لو فاز راكم شفتوه il est trop beau. صافي هنا خدينا حتى الطبله راكم شفتوه. خدينا هاد لي شوندوليي نحطو فيهم بدا شميعة تناخدوها من ايكيا نسيت ما ناخدش انا نمشي لايكيا هادو اي نوزون كوتي الكبيره $7 والصغيره حتى هي $7. هاد لو فاز هذا الى كوتي 29 وهاديك 22 ولا بلانت هادي 35
والصغيره شي 20 ولا شي تخربيق هكا 16 الصغيره 16 ودي 35 ياك صافي. هنا خديت دي تروك تاع الميناج صافي. دابا غادي ندير هادي، انا بغيت نجربها الصراحه. جو في ليسيي زاميغوس. طلعنا الطبله هادي غير انا ونعيله في الطروش، والله سجيله تبارك الله عليه حق الله. هاد الكتكوته هادي هزات هادي وحق الله. عرفتي شحال ثقيله؟ بنت ما كتبان لكم عادي. عرفتي شحال ثقيله ونطلعها في الدروج وندوروها وكذا. والله الا راجل بالله راجل. لا راجل في سيفت مرة. ماشي كاع لا لا يفلي برا ماشي شي حاجه اخرى. قلت ليه باقا كرتونه خليني انا غنمشي نطلع بغيت ندير سبور باش نضعف. خليها شويه دير سبور حتى كتحرك وصافي. راه والله الا فشلنا اليوم ما زكيناش، ما كاين فط الشجره مازال دابا ندخلو للدار باش ديكومبونسي افيك ان بون فيلم. نمشيو نتفرجوا شي فيلم يكون نديرو جلسه زوينه. ماشي يقول لي صنادي ارتاح واحد شويه باش اليوم راه سميتو. المهم هذا هو الرحيل. انا عارفو بلي تابعنا تماره مازال تابعنا تماره الكبيره. اي بون صراحه انا ما نكذبش عليكم اللي مجهلني سي هو دخونا هذا. مازال ما جاب ليناش المسائل، مازال ما جاب ليناش لي زيكتروميناجي. اشاك فوا تيقول لنا وي اليوم غدا ما عرفت شنو. مازال خاصو يجيب لنا واحد المرايه هنايا، مازال خاصو يقاد شي حوايج. هذا الباب هذا ما عنده ما يدير هنايا. شحال هو كنقول ليه يطيرو مازال هذاك مع كورونا وكذا. بنادم دوك اللي كيخدموا داكشي فهمتي والله يكون في الهوان. ولكن المهم هذوك اللي كيخدموا داكشي ما كيجيوش ولا ما نعرف. المهم بغيف ماشي مشكل. حنا حتى لو 1 جويي. المهم هو عندي لو 1 جويي يكون هادشي كله مقاد وناضي ان شاء الله. ان شاء الله نتوما راكم شفتوا دابا لافون، بغينا نوريكم لابخي. شوفوا داكشي ان شاء الله كيفاش غادي يكون. زاكومباني ان شاء الله في هذا الرحيل هذا. و اسبيرون منها تاخذوا دي زيدي ولا شي حاجه اللي عجباتكم ولا وانتم معنا في هذا الاكسبيرينس. المهم راه خوكم فاشل بارك علينا. دابا من الهضره غادي نحبسوا الفلوق دابا. بون لي زامي كان هذا هو الفلوق. جو سي كو جا قصير، ولكن دابا غنحاولوا فريمون الفلوغ يوليكم كل نهار. دونك كل نهار غنديركم معنا تشوفوا الاكسبيرينس ديال هذا الرحيل وهادشي كامل. غدا اون في ايكيا. انا غنجي للدار نجمعها. جو فو مونطري دي زاشا. جو بونس مازال جو با نكمل ديال لي زالي روتور من داكشي ديال نبقى نجيبو شويه لي كارطون باسكو صافي ما نبقى والو فريمون جودي. باش حيت بغيت نخوي الدار اللي حنا فيها دابا باش تخوي الدار. جات مراكش باش يكون عندي لو طون دو لا رونجي بور لي نوفو لوكاتير. سي فري حنا ما كرهناش فهمتي. ما كنفكروا حتى حنا في الناس اللي غادي يجيو يسكنوا بغيت نخلي لهم الدار هكا كدير. لا ماشي داكشي الدار ديما نو مي اونكور بلوس. لا ما كرهتش نخليوها لهم بكري. ولكن يقدروا يجيبوا حوايج. الله غالب ما نتوما كتشوفوا حنا براسنا مازال ما درنا حتى مازال ما درنا والو. هذا اشاك فوا تيقول لنا وي غندير غادي نقاد لكم غادي بداي لي زيليكتروميناجي نورمال حيت حنا نورمالمون ديميناج لو 25 ولي زيليكتروميناجي قال لك يجيو حتى لو 26. يعني غندوزو نهار بلا ثلاجه بلا فران بلا حتى حاجه. كي غنديرو نطيبو كيفاش نكومونديو داك النهار. لا برا ولا ما لا اون فا مونجي دهور ولا اون فيغا سكون فا فيغ. مي نشوفوا كيفاش غادي نسلكوا راسنا. صافي هادشي اللي كاين زعما كويس. نتمنى يكون الفلوغ عجبكم وتسناو لا سويت ان شاء الله. اوني ايكلاتي فريمون. ما غندير حتى حاجه. غندخلوا للدار غندوشو غنتكاو اون فا فيغ ان فيلم وغنرتاحوا. هادشي اللي كاين. دونك اون فو دي بوتيتر ا دومان. Après demain. Après demain. Allez. Bisous.